افراح كبيرة. وصلت بهم الحقاره والقذاره على انهم يشدوا التوني ديال المنتخب المغربي ويحرقوه امام الملأ ويفرحوا من القلب ديالهم. الشيء اللي كيخليك تفهم حاجة واحدة، وهو ان الشعب الجزائري ومرة اخرى باستثناء الجزائري الاحرار ولاو مراض بشي حاجة سميتها المغرب، واي حاجة عندها علاقة بالمغرب لا في الكره ولا في السياسة كتضرهم في الخاطر ديالهم وكتمرضهم مرض نفساني لا علاج له. الفرحة ديال المنتخب الجزائري هي امر عادي وتعودنا عليه، ففي الوقيته اللي ضرب فيها الزلزال المغرب في الشهور الماضية احتفلوا بشكل كبير وفرحوا بزاف بالموت ديال الناس اللي سقطوا عليهم المنازل ديالهم واللي كانوا ايام كثيرة تحت الركام وتحت الغبار.